والله ماتوا لي شباب اثنين ها خيو، ونزحنا وما عندنا شيء خالص. يعني والله العظيم حتى لقمة أكل ما عندنا. احنا نازحين من ريف حماش الشرقي، وكيلك الله ساكنين بهاي القرفة دحجلها بشتية تدلف وبالقيض حر حر وشوب، وعندنا عيلة معاقة، بدنا المساعدة من أهل الخير.